السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا مزيانين وغاديين مع الصيام هما هادوك. المهم فيديو جديد، ولكن معنا واحد الضيف اللي ما بغاش يخوي لي الكوزينه، قال لك هو اللي غادي يدير الكيكه. وصافي ماما دابا نوبتي انا تنسالي وهضرت. المهم قال لك غادي يصاوب معايا الكيكه وصافي، راه هذا النهار داخل معانا وهو اللي غيصاوب لنا الكيكه. المهم غادي نبداو توجد الفطور. غادي ندير واحد الكيكه غنبدا بها، وغادي ندير حتى واحد الورقه. اول مره غادي نديرها، غادي نشوف واش تصدق. الا صدقات راه غادي تهنينا من الورقه، وعارفين دابا الظروف كنا شحال هادي كنخرجوا كنشريوها ونرجعوا. دابا الا بغيتي الورقه خصك ديريها، وكنعرفوا الورقه فيها ثمن. المهم غادي نجرب معكم هاد الطريقه اللي جديده عليا ونشوفوا الا صدقات راه مزيان. المهم دابا غادي نبداو بالكيكه. غادي ندير واحد الكيكه نتاع الحامض اللي كتجي زوينه، كيجي فيها مذاق نتاع الحامض وكتجي رائعه. المهم غادي نبداو انا وياكم. نبدا لكم بالمكونات. عندي هنايا 2 خمارات حمر، 2 الفاني، 4 نتاع البيضات، واحد دانون الا لقيتو نتاع الحامض يكون احسن. هنايا عندي جوج حامضات معصرين. عندي القشور نتاع الحامض حكيتو. عندي شويه نتاع الخل، انا اختاريت هذا نتاع الحامض. عندي الزيت والسكر والطحين، هادشي اللي غادي نحتاجو. المهم غادي نبدا معكم. اول حاجه البيض، غادي نطرب البيض مزيان مع سنيده حتى يطلع، عاد نزيد عليه الزيت. هذه هي اهم حاجه في هذه الكيكه، انكم تطربوا البيض حتى يطلع مزيان. ماما شنو نطربوا البيض ياك؟ المهم نطرب البيض، والمكونات انا قلتهم لكم، وغادي تبقاو تشوفوهم معايا في الصوره حيت غادي نزرب الفيديو. صافي البنات، هي صوبتها كملت. راكم شفتوا معايا. اهم حاجه هي انني طربت البيض والسكر، والباقي كما الكيكه العاديه كتزيدوا هذوك المقادير نتاعكم وصافي. المهم غادي نخويها في هذا المول. هو من الاحسن، مهم انا كنت كنفضل نديرها في مول واحد اخر اللي يكون طويل هكا، ولكن ما عنديش. عندي هذا هو الصغير، يعني الا درت قياس اخر خصني ندير كميه اكثر من هكا، وانا ما باغيش ندير كميه كبيره، باغيه ندير زعما غير كيكه غير صغيره. المهم دهنتو كما شفتوا. غادي ندخلو كما الكيكه العاديه، طيبوها من التحت وحتى تطيب وتشعلوا عليها من الفوق غير تحمر. انا راه عندي الفران ما كنضطرش نشعل من الفوق، كنخليها كتطيب غير من التحت. فاش صافي كطيب كتكون تحمرات وطابت، يعني ما كنضطرش كما قلت لكم نطيبها نشعل عليها من الفوق. المهم دابا غادي ندخلها الفران. هنا غادي ندوزو باش نوجدوا البديله نتاع الورقه. شنو هنا احتاجيت؟ هنايا 2 كيسان نتاع الطحين، وغادي نزيد عليهم شويه نتاع الخل، 8 معلقه صغيره. وغادي ندير شويه نتاع سنيده، غادي ندير شويه نتاع الخميره، غير شوي غير هكا، غير باش تطري لنا شويه العجين. وغادي نحتاج الزيت غادي ندير هنايا. ماما لا انت تصور؟ واخا بلاتي.
شفتوا معايا الزيت، نزيد الملحه حتى الملحه غير شويه. ماما ولاتي كاين دجاجة. ماما ماما انا ما تصوتش كدير صداع. لست. المهم غادي نعجنهم بالماء بارد. غادي نخليو العجينه تجي قاصحه شويه ما تجيش رطبه. شفتو دلكتها شويه لحقاش خصها ضروري تدلك. ودابا غادي نديرها ترتاح، نديرها غير في هاد التبصيل وغادي نغطيها ببلاستيكه ونخليها ترتاح مزيان. دزت باش نوجد التعميره غادي تلاحظوا انني كندير بزاف هاد التعميرات كي بحال هكا. زعما احسن تعميره عندي هي هذه كتعجبني وكنديرها دائما، ولكن شي حاجه مبدله في هذا النهار هي عندي هنايا هذا سميتو الحوت. هنا عندي الحوت الابيض كنبقى عندي وقلت غادي نديرو في هاد التعميره. سلقته وحيدته من داك الماء، وداك الماء نتاعو اللي سلقته فيه هو اللي درت فيه الشعريه الصينيه فزقتها. وهنايا عندي شويه نتاع الدجاج، الصدر نتاع الدجاج مقطع شويه وصافي. عندي القزبر ومعدنوس، عندي هذا الزيتون الخضر مقطع، عندي الشامبينيون شويه وصافي. عندي هنايا شويه نتاع الحامض مصير، شويه نتاع الهريسه. هي من الاحسن كتجي هاد التعميره كتجي حاره زوينه، ولكن انا عندي الولد صغير ما كنقدرش ندير الحار بزاف. عندي هنايا واحد الضامه نتاع البنه نتاع الحوت، وعندي شويه نتاع الملحه، شويه نتاع الكمون، شويه نتاع التحميره، شويه نتاع السكينجبير وشويه نتاع الخرقوم. صافي هادشي اللي كاين. غادي نزيد عليهم الزيت وغادي نقليهم مزيان، وعاد غادي نزيد حتى غادي يدخلهم طياب. عاد نزيد عليهم الشعريه الصينيه والحوت، وغادي نعصر عليهم شويه تاع الحامض في الاخر. هذه هي العجينه البنات اللي غادي نديروا بها الورقه، نديروا بها نقولوا بديله الورقه اللي قلت لكم. هنايا من بعد ما ارتاحت قبضتها قسمتها هكا طريفات هكا متساويين، يكونوا تقريبا قد واخا انا ما جبتهمش 100% قد ولكن المهم شويه. المهم هنايا كنديرهم هكا دويورات. وهنا جبت الطحين باش هكا المهم كندورهم في الطحين باش ما يبقاوش هكا مطلوقين. كملتهم كاملين ودزت هنايا باش ندير الطريقه اللي شفتها هي هذه اللي كتشوفوا فيها. كنهز كل خبيزه من هادوك وكندلكها هكا غير شويه. اسمحوا لي كنغطي التصوير، ما كنتش ملاحظه، فيديوهاتي تقريبا كامل كندير نفس الغلط، ولكن ان شاء الله مور هذا الفيديو نقرد البال. كما قلت لكم غادي نطلقهم هكا، وضروري نستعنوا بالمايزينا. المايزينا هي كتخلينا كيقولوا، انا نقول لكم دابا المشكل اللي وقع لي. هي كيقولوا كتخلي ما بين خبيزه وخبيزه ما كيلصقوش بعضياتهم. كندير 3، كندير وحده على وحده، زعما كنطلق 3 وكنديرهم كل وحده على وحده، ودزت عاوتاني ال3 الاخرين ودرتهم. في المشكله البنات، المشكل دابا هي جات زوينه عجباتني، ولكن الخدمه ديالها ما كتصدقش بهاد الطريقه اللي حاطين، ما كتصدقش، كتلصق العجينه. فاش جيت نحلهم البنات غادي تشوفوا معايا كنحلهم، حيت كنحلهم بصعوبه كيتقطعوا لي.
على هاد الشيء في الاخر. المهم بديت في الاول كما الطريقه اللي قالوا، عصباتني الحقيقه، لحقاش ما بغاتش تصدق لي كاع، ما كتبغيش تحل، وإلا تحلات كتقطع. درت، قلت بقيت نخربق تما، ما بغاتش تطلق لي. بديت بها بالطريقه اللي قالوا ولكن ما كملتش. كما قلت لكم شفت الدنيا ما غاداش ما غاداش. المهم هنايا كما كتشوفوا راه بديت هنا، راه هزيت هذوك الثلاثه اللي درتهم على بعضياتهم وكتوليو تطلقوهم. هي كتجي الورقه البنات غزاله ورقيقه، ولكن راه ما يمكنش تقدري هكا تطلقيها وتهزي الورقه الاولى، وفاش تدوزي باش تهزي الورقه الثانيه صافي كتلصق مع بعضياتها. على هذا الشيء في الاخر وليت طلقت هذوك الثلاثه اللي كنت خدمت وما حليتش وحده. ها نتوما كتشوفوا ما كتحلش كتلصق، ولا لا حليتيها راه كتقطع. المهم ما علينا. شفتوا الورقه هي راه رقيقه، انا كنظن كل وحده تخدم بوحدها، انا في الاخر خدمت شي وحدين كل وحده بوحدها، ولكن هنايا بديت هكا وليت صافي كملت طلقتهم كاملين هادوك ثلاثه، طلقتهم رققت الورقه وخدمت بهم البنات. هذا الشيء اللي درت. واخا عصباتني ولكن غادي نقدر نولي نعاود نخدم بها حيت عجباتني الحقيقه. هي كتجي زويونه، كتجي هكا كتجي مورقه وما كتجيش زعما فيها الزيت كما اللي كنقولوا نديروا هذيك العجينه نتاع المسمن، كتجي هذيك مزيته بزاف. هذه ما كتجيش مزيته. شفتوا الوريقه فاش كتحيدوها في الاول راه كدير، ولكن باش زعما تبقاو هكا تطلقوا كلشي وتبقاو تخدموا بالوحده والو ما غاديش تجي لكم، ما غادي تعصبكم. واخا كتشوفوها كتطلق لي هكا ولكن لا ما صدقاتليش. المهم عصباتني، ولكن تا قلت صافي راه هنا تعصبت، قلت عمري ولا نديرها زعما هادشي ما كيصدقش، ما غاديش نديرها. وليت فاش طابو وشفت الشكل نتاعهم وفاش كليتهم، دابا كنخدم المونتاج صافي راه كليتهم. ديك العجينه جات زوينه البنات، احسن من هذه من العجينه نتاع الملوي. وما تخدموش غير بورقه زعما ترققوها هكا وتخدموا بها، انا ما جاتليش ما صلحاتليش. جات لي رقيقه بزاف، يعني دغيا تقطع. هنايا كما شفتوا بديت بهذه الطريقه. خديت هكا خبيزه هي وحده، فرقتها على 4 وحطيت الحشوه نتاعي، زدت عليها الفرماج وصافي طويتهم هكا بحال السيجار وصافي. وليت عاوتاني درت بريوات، بقيت كنخربق. المهم غير نسلك راسي. ولكن ماشي مشكل، مره اخرى غادي نعاودهم كما قلت لكم، لحقاش العجينه راها غزاله تجي زوينه، غير هي خصكم ليها الخاطر وخصها تخليوها شويه مدايره شويه غليظه على هذه. وانا راه ما عجبتنيش هادو اللي درت غير ورقه وحده، هادوك ما عجبونيش. ما عجبتني هذه. شفتوا هاد الطلقه هذه راه فيها بزاف نتاع الخبيزات، باش قلت لكم جاو مورقين. فاش خدمت بيهم كاملين هكا غادي نقطعهم وغادي نخدم بيهم. هادو اللي عجبوني، هادو اللي جاو زويونين، غادي نبقى نخدم بهذه الطريقه اللي درتها انا دابا. هذه هي اللي زعما لو وليت درت هاد العجين وانا متاكده غادي نولي نديرها، غادي نخدمها بهذه الطريقه اللي شفتوا معايا. المهم بقيت كماله هكا. ساليت الكميه اللي عندي، والمهم بقات لي التعميره. وليت عجنت شويه نتاع العجينه كي بحال نتاع الملوي، ودرت كي بحال المحنشات باش ما خليتش هذيك التعميره تضيع لي. وهادو دهنتهم بالبيض وصافي دخلتهم طابو وتحمروا وجبدتهم. صافي هذا الشيء اللي درته البنات. هاد الورقه باش نكون معكم صريحه، هاد الطريقه اللي درت لها انا اللي خليت الوراق بزاف عجبتني، اما الطريقه اللي شفتها ما سلكتنيش. انا ما سلكتنيش. لا شي وحده جربات هاد الطريقه وصدقات لها تخليها لي في كومونتير وتقول لي شنو الاسرار. لحقاش انا ما صدقات ليش بصراحه. المهم هاد الشيء اللي كاين البنات، خليكم مع الفيديو.
انا يلا ساليت البنات وما ساليتش كلشي. المهم باقي غير اتاي. راني درت الماء درتو في هكا في البراد وحطيته فوق البوطه باش نلقاه ساهل. الحريره باقي ليها الحال ما نحطاش دابا. هنايا ساليت كلشي وحطيت في الطبيصلات. غادي نغطي كلشي غير كنوريكم وغادي نغطي كلشي نخليه مغطي حتى الوقيته باش نجبدهم. هنايا هادوك اللي وجدت معكم الحقيقه هما كيجيو زويونين ولكن كيعذبوا العجينه نتاعهم كتعذب بزاف. وكيجيو زويونين الحقيقه كيجيو زويونين. ما قداتنيش العجينه وانا دغيا بقات لي التعميره وانا دغيا درت عجنت عجينه نتاع المسمن ودرت هذا الشكل هذا حتى هي جاي رطيبه زوينه. درت كيف بحال المحمشه هكا دايره عمرتهم ودورت العجينه هكا كما كتشوفوا جاب لكم نتاعهم زوين. راه نفس الحشوه غير ما بغيتهاش تضيع لي لحقاش العجينه هذه ما قداتنيش عليها بدلت ودرت عجينه اخرى. تشوفوا هادو راه وجدتهم البارح. هادو درتهم البارح ماشي اليوم غير بقاو لي وزدتهم معاها اليوم صافي. حطيت التمر حطيت شباكيه درت العصير. نسيت واحد الحاجه. هيا البنات هذيك الحلوه هي هذه. بالنسبه للكريمه اللي درت لها كنت كنصورها لكم فاش كنت كندير لها الكريمه ولكن كان الصداع وما قدرتش نهضر. المهم حتى دابا راه صداع غير سمحوا لي صافي. درت لها هذيك الكريمه اللي كبيت عليها درت فيها ماما عصرت فيها واخا ماما غير صبر. عصرت فيها حامضه ودرت لها السنيده على حسب الذوق. درت واحد الفاني ودرت معلقه ونص نتاع الكريم تاع باتيسير وخلطتهم مزيان ودرتهم في القلبوطه بقيت كنقرب حتى تقالوا وصافي كبيتهم عليها. صافي هذا الشيء البنات اللي وجدت معكم هذا النهار. واخا هذه ما صدقاتش المهم ما صدقاتش كتعذب ولكن الحقيقه عجبتني. جايه مرقه ما عرفتش حيت انا يمكن خليتها هكا كنت لوقين كاملين وخدمتها وطلقتها كاملين زعما وحده على وحده وطلقتهم يمكن على داكشي جات مرقه جات زوينه الحقيقه ورطيبه ما نقرمشاش كما كيقولوا. المهم انا عجبتني ولكن عصباتني ولكن ماشي مشكل دابا كلشي داز. المهم هذا هو الفطور تاعنا هذا النهار. غادي صافي ساليت كلشي دابا حطيت كلشي وجدته باش غيقرب غير نحط في الطبله. هنا تشوفوا هنا واحد الملويات اللي موجداهم حتى هما فاش تقرب المغرب عاد ندخلهم يسخنوا وصافي. هادشي اللي كاين البنات في هذا الفيديو كنتمنى يعجبكم وصافي نخليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. يلا تهلاو فراسكم باي باي.